يا سلام يا اخي. حنيفه ايوه كيف الحال؟ الحمد لله 100 100 كيف انت كويس؟ انا والله 100 100. اليوم انا اسوي ترتيب ان شاء الله. ان شاء الله. ايوه سوي دعاء انت 100 100 ان شاء الله. سوي دعاء ترتيب سفر والله. ايوه سفر صادر من دنيا. لا انا كلامي انجينير. اذا احمد ما بيشوف طريق احنا سافر من دنيا واحده. ايوه الموضوع بسيط انا كده بس. حبيبه ماشي حرمه 3 سنة ما بيشوف حرمه يقول سفر من دنيا. كم شهر ما في حنيفه والله 3 شهور. حنيفه الحين شهرين يشرب قهوه كل يوم. والله مشكلة. لازم اكل بلح. ايه حيولد. ماشي مصارعة حلبة. يا سلام الله حنيفة لازم انت يروح يجي ثاني هنا تعليم. هذا شيخ سوق، هذا كله نفر بنغالي. حنيفة شيخ السوق. شيخ كبير ما في شيخ بنغالي اكبر واحد من بنغلاديش هذا. بنغالي ما في خوف من الدنيا.